السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي على خير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كتحققوا احلامكم، اهدافكم وكاع اللي كتمناو، وديما حاضرين مع وليداتكم وكتشوفوهم في طور التحسن ان شاء الله. واليوم جيتكم بهذا الفيديو هذا. المهم بالنسبة كنعرف بزاف ديال les parents اللي خاصهم دابا يختاروا في هاد la période هادي، واش روض عادي، واش مركز متخصص لاطفال التوحد. وبالنسبة لهنايا جيت قلت اللهم anticiper باش يعني نحكي لكم على تجربتي باش ما توتروش، حيت كنعرفوا امهات اطفال توحد ولا عائلات اطفال توحد كيكونوا موترين، ما كيعرفوش، كيبغيو المصلحة ديال ولادهم، ما كيعرفوش منين يبداو، وكيعرفوا او ما كيعرفوش اشنو يختاروا. Les spécialistes كيقولوا لهم واحد الهضره، الاحساس ديال الام كتقول لها واحد الهضره، الاب كيوحل، الام حتى هي ما كتكونش عندها الثقة بالنفس. داكشي علاش جيت بهذا الفيديو، ان شاء الله نتمنى انكم تستافدوا منه وينفعكم في الخصوص، حيت عارفه هاد la période هذا يعني بالنسبة للناس اللي كاينين في la crèche غيشوفوا، بالنسبة للوليدات اللي غيكونوا في la grande section واش غيعاودوا la grande section ولا يمشيو لل CP، الوليدات اللي كاينين déjà في ال CP يقدروا يقولوا لهم راه l'IME ولا دوك ولا المهم ال CSAD ولا دوك les organismes كاملين يقدر تكون فيهم البلاصة وي proposer وها عليهم. المهم انا جيت نهضر لكم على l'expérience ديالي، وكما كنقول لكم كل طفل مختلف، وديما عطيو الفرصة وليداتكم يكونوا ما بين اطفال عاديين في الاول باش تشوفوا بعدا اشنو عطى، تكون تديروا كاع اللي خاصكم ديروه، من بعد ما كانتش نتيجة تما الغلب الله، درتو اللي عليكم وخصني نشوف شي حل اخر. ايوا هذا هو الموضوع ديال اليوم ان شاء الله. قبل ما نبداو ما تنساوش subscribe و les j'aime وال partage au maximum باش la chaîne توصل لعدد كبير ديال الامهات اللي كيعانيو في صمت وما كاينش اللي يفهمهم. وبالنسبة للامهات ولا الناس اللي جدادين اللي انضموا للقناه، مرحبا بكم والف مرحبا، ان شاء الله تستافدوا يعني وتكون عليكم هاد القناة ولا هاد les vidéos فاتحة خير عليكم وتحل لكم عينين بزاف ديال الحوايج اللي كنتو غافلين عليهم، حيت كما كنقول لكم انا حتى انا بحالي بحالكم، بحالنا بحالي بحالكم، واحد la personne اللي كانت موضره، اللي تاهي داز عليها التوحد، جميع كيفاش غنقول، يعني كاع دوك الاعراض اللي نتوما راه فيهم والاحباط وهذا كلشي، هادشي دوزتو. ولا الا بغيتو تواصلوا معايا راه ديما كنقول لكم الانستغرام ديالي، نحاول انني ان شاء الله نخليه لكم هنايا، وان شاء الله اللي بغات تواصل معايا مرحبا، اللي بغات تنضم ل groupe واتساب ما بين الامهات مرحبا حتى هي. وبالنسبة ندوز الموضوع ديالنا اللي هو واش روض عادي، واش مدرسه عادية ولا مدرسه متخصصة لاطفال التوحد. اكيد فاش كتبداي في ال CMP، انا غنهضر كاينين بزاف د البلدان، بحال عندك فرنسا l'organisme ديالهم بوحدو، بلجيكا بوحدو، هولندا بوحدو، les États-Unis بوحدها، المغرب حدث ولا حرج. واش وكاين هاد النقطة تاني، واش نقول للمدرسة واش بنتي ولا ولدي توحدي او لا؟ alors نبدا بالناس ديال المغرب، حيت la plupart ديال الناس ولا الجزائر ولا تونس ولا المهم la plupart ديال البلدان الافريقية كيسولوني بزاف واش نقول l'école واش ولدي عنده التوحد، واش بنتي توحديه. مادام ما عندكش التشخيص ما عمرك تقولي التوحد عند ولدي، واخا نتيا كيبانوا لك الاعراض وعارفه بان بنتك ولا ولدك عنده التوحد، ولكن ما تجبديش فحس على فمك، حيت بعدا التوحد فاش كيسمعوه شوفوا rien que l'orthophoniste الا كتعيط عليها وقلتي ليها ولدي ما راه il est autiste، كتقول لك automatiquement ah je suis désolée ما عنديش la place، حيت هما كيسمعوا التوحد كيخلعهم واحد اللي كيجيب لهم الله واحد الشبح. داكشي علاش ديما كيمشيو عندهم داك la pensée بان وليدات التوحد كيضربوا، كيديروا، كيفعلوا، كيتركوا، agressifs. وكاينين مع العلم انه كاينين اطفال توحد calmes، ومع الخدمة راه كيتكالما و le comportement كيتحسن وهذا وهذا وهذا، ولكن هما داكشي ما كيعرفوش وكيزيدوا كيديروا لك les remarques. من بعد بالنسبة للناس ديال المغرب مساكن كاينين. ما عندهمش les moyens انهم يديروا المرافقات. راه المرافقة حتى هي راه التوحد كما كيقولوا ليه مرض الاغنياء، يعني راه كيبغي vraiment واحد le budget ديال خاصك تخدم بالليل وبالنهار، وتخدم المراة وتخدم الراجل، ويكونوا عندهم خدامي ديال vraiment ديال يكونوا ميسورين الحال. بالنسبة ها هو ميسور الحال، عنده les moyens، ولكن اللي مسكين على قد الحال اش غيدير؟ يخلي داك الولد يضيع بين يديه؟ كيمشي ما كايناش البلاصه. المدارس كيقولوا لهم الا ما درتوش لهم المرافقة ما نطلبوهمش. بعض المرات كاينين اباء مساكن كيتكلفوا، كيتسلفوا باش يديروا وليداتهم في les écoles privées باش يحسوا بريوسهم ça va، ولكن داكشي تاني les écoles privées هما تاني ال niveau طالع بزاف. يعني كاينين امهات كيتسلفوا، كيتكلفوا، من بعد كيمشيو كيقولوا لهم خاصكم مرافقه، وخاصهم تاني ال budget ديال المرافقه، يعني بزاف بزاف بزاف. مادام ان الدري باقي تحت السيطرة وما كيبانش عليه وانتيا كتخدمي، راه كاينه واحد الام ما شاء الله راه بنتها درتها في المدرسة وما كتقولهاش ليهم، ومتبعه مع ال coach ومتبعه مع هذا، والحمد لله ديما كيديروا لها les remarques، كيلاحظوا بان البنت مختلفة وبنت هذا، ولكن كتقول لهم ما عرفتش ما عرفتش ما عرفتش، ديروا ريسكم بحال الا ما عارفينش. Alors كما قلت لكم، يعني كيكون بزاف العوامل اللي كيخليوك ما تصرحيهمش. ومادام انه واخا عندك diagnostic، انا ديك الام ما نكذبش عليكم قلت لها ما تقوليهاش للمدرسه، واخا عندك ال diagnostic ديال بنتك ما تقوليهاش. طلباتهم واش نكون مرافقة ديالها؟ لا، يعني حتى هما كيصعبوا الامر. زعما كنتمنى يعيدوا النظر في هذا الشيء هذا، حيت les papas et les mamans راه كيسوفريو مساكن والله غالب. اما بالنسبة لهذوك اللي كاينين في les villages وفي البلدان هذا في المناطق النائية وداك الشيء، هادوك مساكن ربي معاهم وصافي. داكشي علاش كنقول لكم شوفوا، ما تسناوش les spécialistes، خدموا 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 مع وليداتكم. راه كاينين بعض les mamans خدموا مع وليداتهم، وصلوا وليداتهم لبر الامان، يعني هادشي ماشي مستحيل. وكاينه شحال من وحده في الغفلة والحمد لله النهار فاش ربي كيعطيها داك le réveil انها تفيق، راه كتفيق من قلبها وكتنوض وكتخدم وكتشمر على كتافها وكيبان لها النتيجه. ومن بعد فاش كتمشي وكيكون عندها ال rendez-vous ولا المدرسة كيقول لها تحسن هذا، ولكن راه داكشي اللي واحد les alphabets عرفهم داك الدري راه grâce à sa maman، واحد la chanson عرفها واحد الدري grâce à sa maman، والخدمة اللي هذا. داكشي علاش راه بغيتو وليداتكم توصلوهم من الخدمة ثم الخدمة ثم الخدمه، وما يكذب عليكم الكذاب اللي يقول لكم راه شي حاجة غتجي هكاك. وبالنسبة انا علاش كنركز على المدرسة العادية وما ما كنشجعش على les centres sauf الى الصافي، يعني بقى اخر امل هو داك ال centre، حيت علاش الدراري كتعلموا انهم كيقلدوا الاقران ديالهم، كيتحاولوا انهم ياخذوا حوايج طبيعيين. فاش كتكون عندهم l'AVS كتعاونهم، يعني كيتقدموا هاد الوليدات وبلاصتهم راه حقهم في التمدرس كاي طفل عادي. واش الا كيجيو كيقولوا لكم لا، il faut accepter l'enfant، oui، on accepte que l'enfant est différent، mais on lui donne la chance باش يكون مع وليدات عاديين هو الاول، حتى ديك الساعة تدوز واحد الفترة وما تجيوش تقولوا لي راه في la maternelle صافي نحكموا على الدري يمشي لشي centre ولا شي l'IME ولا للسيساد ولا هذا. هادوك كيبقاو اخر حاجة نفكر فيهم، واخا يقولوا لك لا، il faut profiter، راه y a beaucoup، حيت كيجيو عندي les mamans كيقولوا لي، كيجيو كيقولوا لينا مادام ان بنتك عندها هاد la chance. لا اختي، ما عندهاش هاد la chance. انا بنتي بغيتها تندمج مع وليدات عاديين، بغيتها تاخد الحوايج ديال الوليدات العاديين، بغيتها تطور، بغيتها تزيد، بغيتها تولي عاديه. واخا كيقول لكم لا، كاينين بعض les éducatrices spécialisées كيجيو عند les mamans كيقولوا لهم لا، راه ولدك ما عمرو غيهضر، راه ولدك ما عمرو غيولي عادي. اش عرفك اخويا ولا اختي؟ اش عرفكم اشنا هو شكون؟ حنا الحمد لله مسلمين وحنا تيقين بالله، وحنايا كنقولوا امنين بواحد الحاجة اللي هي. سبب يا عبدي وانا نعاونك، ولا فإن ما يقول للشيء كن فيكون. حنا الحمد لله في الدين ديالنا معروفين، surtout الناس اللي كاينين في اوروبا بزاف كيجيهم هاد les messages وكيتحبطوا. هذا ما كاينش لاش تحبطي، خلي ولدك وخدمي ان شاء الله، راه ربي ما غيمشيش لك ديك الخدمة هباء منثورا، وماشي شي حاجة اللي غتجي في رمشه عين. راه كنقولها وكنأكدها، يقدر الحاجة تاخذ لك 6 mois، يقدر تاخذ لك عام، يقدر تاخذ لك عامين، ولكن المهم النتيجة كتبان لك، ما كيمشيش داكشي. و يعني خلاصه القول، alors خلاصة القول، راه ما كاين محسن من الروضة العادية أو المدرسة العادية أو ال maternelle العادية أو حاجة عادية فيها أطفال عاديين، حيث عندهم تعدد البيئات، عندهم كيكون واحد النظام ثابت في حياة الطفل، كتكون واحد المساعدة، واحد الانضباط، واحد التركيز، واحد التنسيق، واحد الدري كتعلم التكيف مع المدرسة، كيتعلم أنه ي suivre les règles، كيتعلم انه يدير بحال صحابو كما قلت لكم déjà، يعني تقليد، يعني الام حتى هي كتجدد الطاقة ديالها le moment فاش الدري كاين في l'école، خصك انك توجدي les activités وهكذا. يعني نحرص على ان الدري ندير ليه مرافقة بالنسبة للناس اللي يقدر اللي c'est pris en charge. اما بالنسبة للمغرب نحاول انني انا علاش لا، الا كاع قدرت انني نعاون ولدي وندير مرافقة معاه pourquoi pas، ولكن ما نحاولش انني نزرب ونقول لهم لا راه الطفل التوحد، حيت غير كيسمعوا داك التيكي ديال التوحد هو اصلا كيلصقوها ليه. يقدر un enfant normal يديرها، ما كتجيش ليهم صعيبة الحركه، راه كاينين اطفال عاديين عندهم الحركة ما كيبركوش، ولكن هذا كيبقى طفل عادي. mais طفل التوحدي ديما كيهرسوا لك راسك. المهم النصيحة اللي غنعطيك، قال لك خير الكلام ما قل ودل. حاول انك تعطي الفرصة لولدك انه يندمج ما بين اطفال عاديين، في روضة عاديه، في مدرسه عاديه. نحاول انني نعطيه ديك الفرصة انه يندمج، انه نوجد ليه ولا ن préparer ليه ديك البيئة ديال الاطفال عاديين، حتى صافي، حتى ما يبقاش عندي شي امل، جرعة امل ما تبقاش، ديك الساعات ندير كاع المستحيل. الا ما بقى والو، الدري يعني بقى stable، نقول نعطيه واحد 5 سنين، 6 سنين، 8 سنين، هذيك الساعات نشوف شي باب اخر. قال لك اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه، راه ربي راه عطى الله الحلول. ولكن نحاول انني الدري وما نسمعش الاخصائيين، راه ديما كنقولها لكم، راه الا كتسمعوهم راه هزكم الماء وضربكم الضو. سمعي الاحساس ديالك كأم، ما مرتاحش في واحد الحاجة ما ديريهاش. والصلاة على النبي، ما خاب من استخار. une fois كتوحلي سيري ديري الاستخارة ديالك وحاولي انك هذا باش تاخدي شي décision، وان شاء الله يكون خير. ايوا هذا ما كان، يلا نتمنى انه ان شاء الله تستافدوا من هذا الفيديو ويعطيكم بزاف ديال الامل، وثيقوا بيا، راه هادشي كامل راه حتى انا دزت منه. واحد النهار قالوا لي il va redoubler، واحد النهار قالوا لي واش غيمشي لل CESAD، حتى انا proposaوها عليا، كنقول لهم non، je ne suis pas d'accord، j'ai confiance mon fils. والحمد لله ربي ما خيبنيش، الحمد لله ربي ما خيبنيش، الاحساس، الحاسة السادسة ديالي كأم ما خيبتنيش والحمد لله. يعني تيقوا في هاد الوليدات وخذوا بيديهم وعاونوهم، راه في الاول راه ماشي كيديروا هكاك بالعاني، راه ما عارفينش كيفاش. تعلموهم اي حاجة ب la guidance، نعلموهم، نكون معاهم، نشوف شنو كيخدموا في l'école، نجي نخدموا ونخدم des choses و on avance، وان شاء الله ربي راه ما غيخيبكمش وديك التماره ديالكم ما غتمشيش هباء منثورا. ايوا هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى انه تستافدوا منه ان شاء الله، وتحاولوا انكم تاخذوا بيدين هاد الوليدات وتفرحوا بهم، واي انجاز كيديروه نحاول انني نفرح بولدي ولا بنتي، ونحاول انني نكون fière d'elle ونبين لها بان هذا والتشجيع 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 والتشجيع، وان شاء الله ربي ما غيخيبكمش. الا كتشوفوا هذا الفيديو بالنهار نهاركم مبروك، الا كتشوفوه بالليل امسية سعيده، وخدموا مع وليداتكم باش توصلوهم لبر الامان، وخدموا معاهم محدهم صغار باش يهنيكم في كبرهم، والله المستعان. السلام عليكم، تهلاو في ريوسكم، والشعار ديالنا كيما ديما، تفاءلوا خيرا تجدوا.